صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الفل، صباح الياسمين، صباح النشاط والحيويه. كما راكم تشوفوا معنا ما كانش ورشه، ما كان لا ورشه لا دوره. اليوم رانا نديرو في les sandwichs لينا والمتربصات تاع امل الرويلي راهم عندنا. اليوم راح نديرو خبز السوري. اسماعيل، صباح الخير، واش راك؟ لاباس؟ نتايا واش راح دير لنا اليوم؟ الخبز السوري. ايه اسماعيل، انا عندنا بزاف، خليه يطلع لنا ال live. Déjà شفتو، انايا قلت proposé ت على اسماعيل الخبز تاعو هذا السوري بزاف هايل. واحد النهار درناه نهار ورشه الاطفال. لا لا اسماعيل، شفتو نهار كي دار الاطفال تشهيته والله، بقى لي في راسي وما ذقتوش. كان دار العدد الكافي للاطفال. قلت له اسماعيل اليوم عاود لي هذاك الخبز السوري اللي درته المرة اللي فاتت. البنات نديروه ساندويتش البنات اللي راهم يقراو مع عندنا اليوم، ومنها حنايا ثاني تاع l'école l'équipe نفطروا به. شوفوا كيف راه يخدم فيه، بزاف هايل. نشوفوا هنايا حطيتو يتخمر. اسماعيل، نقدر نرفد عليه normal؟ دقيقة برك باش نوري لهم. شوف الله يبارك، خمر او بالطبع. خليه يطلعوا شوية live تاعنا. partagez le live البنات، partagez le maximum. اليوم راح نستفادوا معانا، راح يكون ثلاث وصفات. اليوم راح نديروا لكم ثلاث وصفات، ثلاث وصفات، ثلاث وصفات. انا حنكتب لكم وصفه الخبز السوري اهي، وصفه البرجر. زيد عبد الحق حدير لنا الشربات، وصفة الشربات. وحفيظة وحفيظة كيف قلتي لي؟ ايش قلتي؟ حفيظة حفيظة شهودة. حفيظة حدير لنا دجاج mariné. وحفيظة واش حديري لنا؟ حفيظة هي اللي حدير لنا البرجر. حفيظة الكبيرة حدير لنا البرجر. يعني كونوا معانا وعيشوا معانا. تشوف شوف نوري لهم. شوفوا بس هذا كيف راح تطيبوا، في المقله ولا في ال four؟ في المقله. هيا très bien. راكم تشوفوا الخبز اللي راح يهبل، الخبز هذا اللي راح يديره لنا اسماعيل اليوم. الله partagez ونا le live تاعنا. شوفوا شوفوا ما شاء الله كيفاه خمر. هيا البنات partagez ال live، عيطوا صحاباتكم مش كامل اليوم ديروا اليوم العشاء خبز السوري والبرجر مع l'équipe تاعنا. هيا نجيو هنا عند حفيظه. حفيظه، صباح الخير. صباح الخير. واش راكي؟ ça va، الحمد لله. واش حديري اليوم؟ راح نديرو خبز البرجر. اهي، قد حديري حبه حفيظه؟ 30. 30. زودي معاك حفيظة شي في ال quantité زودي. ان شاء الله. شربوا البحر. دوك نعطيكم الوصفات بعد ما ت partagez لنا le live تاعنا le maximum. partagez وه باش كامل الناس تستفاد واش رايحين نديرو اليوم. وحفيظه راح دير لنا poulet mariné. صاي شعلتو la friteuse؟ علاه حتبداي تقلي؟ هيا البنات partagez لنا le live. قلت لكم partagez le live le maximum باش ما يقدروش ي signaler لنا هذا le live. اسماعيل راح يدير لنا خبز السوري، حفيظة راح يدير لنا خبز البرجر، عبد الحق راح يدير لنا الشربات، وحفيظه راهي دير في ال poulet mariné و les frites وشلاضه. وتشوفوا كيف راح تدريسي لكم les plats تاعكم. كيف حفيظه؟ Les sandwichs اليوم برعاية école جوري كامل. بغيتكم ديروا les sandwichs هذو اليوم لوليداتكم، والله غير هايلين، surtout اللي راح يديروا اسماعيل تاع الخبز السوري. وصفات صيفية تاع الصح. شكون حيدير شربات تايا؟ هيا واش من وصفه نبداو؟ وجدت دوزان تاع الشربات؟ مازال واجدين؟ صاي خلطت. هذا الصوت لكم les étapes يا جماعة. هاي هيا نبداو. هيا البنات partagez ونا ال live باش تستفادوا واش راح يدير عبد الحق اليوم وصفه الشربات. عبد الحق، صباح الخير. صباح النور. واش راك؟ لاباس الحمد لله. واش راح دير اليوم؟ شربات واش من ذوق؟ تاع عادي تاع بليديه. اها، قلنا شنو هما المقادير تاعك. 250 غرام سكر. هاي البنات. 50 غرام عصير ليمون. 250. البنات راهو signal بزاف علينا. بارطاجيونا le live هذا، بارطاجيو le maximum باش كامل الناس يقدروا يستفادوا من الوصفات اللي راح ندير لكم اليوم. قلت لكم راح ندير لكم خبز السوري، poulet mariné، خبز البرجر، راح ندير لكم الشربات باش كامل الناس يستفادوا. واش راح نديروا؟ partagez le maximum. هابط 25 vues، هابط بزاف علينا. واش راح نديروا اليوم؟ حندير l'arôme تاع القرع. 250 تاع القارص. و la vanille. هاي البنات الشاطرات، وحده فيكم تيبانجلي لي la recette. عاود لي عبد الحق تعيش. ريتلاما. 250 غرام سكر. 250 غرام قارص. L'arôme تاع القارص. ملعقة صغيرة تاع la vanille. Très bien. هيا البنات، هيا هيا هيا. اليوم فطوركم ولا عشاكم برعاية école جوري مع اسماعيل وعبد الحق وحافظه الكبيرة وحافظه الصغيرة وانا دايرة ال live. الله يبارك، حفيظة راهي دارت لكم توكلي عسكر. هيا البنات، بارطاجيونا live باش نبدا نعطيكم الوصفات تاع اليوم. بارطاجيونا le maximum. حدير لنا بطاطا، حدير لنا بطاطا بالشربات، قاعدي بينا حفيظه. هيا البنات، هيا هيا، والله العظيم ما تندموا بالوصفات اللي حنديهم لكم اليوم. هيا البنات، بارطاجيو كاع واحد les sandwichs راح نديروهم ال groupe، بزاف ملاح، بزاف بزاف بزاف. وزيدوا الشربات تاع عبد الحق. عبد الحق، وانت خلي لي شربات تاعي، ماشي تعطيهم انت وانا نقعد. خلي الياس. باينة انا خليت لك الياس، باين بلي حتى الذوق قال ماناش حنذوقو. حميده، واش راكي؟ توحشناك. دايما توحشتني. Parce que تجي وتخلي. توحشتني. انا حنقولها لهم تسكت حفيظه، parce que تجي ما تخليناش تنشبعوا، وكي تكمل الخدمة تهرب. ام محمد، صباح الخير، صباح الخير كامل الناس اللي يتبع فينا. بارطاجيونا les lives parce que ال signal داير فينا حاله. خلينا نمتعوكم واش راح نديروا l'équipe اليوم. هاي حفيظه، الخبز مازال ما طابش، هي بدات تقلي في البطاطا tellement ديما تجري. كيما راكم تشوفوا، هاي البطاطا راهي بدات تطيب. اسماعيل وجدت لكم الخبز السوري. انت راني جاياتكم من الشربات. شوفوا الخبز، الله الله كيفاه طلع، والله ناجحين. Surtout اليوم فاطمه، غير تبعي تبعي، والله ما تندميش. راح نديروا لكم اليوم، ما تندموش البنات، صدقوني والله ما تندموا. غير بارطاجيو le live تاعنا، خليو حبابكم وحباباتكم يستفادوا. شحال ديروا، surtout اللي راكم رايحين للبحر، هاد les sandwichs تديو حاجة نقية وبنينه لوليداتكم. صحيتي اروم راسي، بارطاجينا le live. والله راح ندير لكم حوايج بزاف هايلين، يعني نستحقوا منكم انه تبارطاجيونا le live le maximum باش تستفادوا واش رانا نديروا اليوم. خبز تاع اسماعيل top. روحوا نسبق عند عبد الحق، راهو avancé في الشربات وانا مازال ما بديتش، راني جاياتك. نبداو. بارطاجينا le live باش نقدر نعطيكم الوصفة اللي راه يدير فيها اسماعيل تاع الخبز السوري. صدقوني ولا اروع، والله العظيم ولا اروع، هايل خفيف. دوك شوفوا كي نبداو نطيبوا فيه كيفاه يطلع، وديروه لوليداتكم ولا هاكم راكم رايحين للبحر معاكم. انا من شرشاه، الله يبارك. ام محمد، كاينه بلاصة نجيو نكومبيو عندك انا و l'équipe من حفيظه؟ روحوا لشرشال عند ام محمد. عم بداو عم بداو، سقسيتو عم بداو. قالك ام محمد، قالوا لي عندك نجيب لكم l'équipe ونجيو. شحال فيه من غرام هاد la boule على اسماعيل؟ 100 غرام. 100 غرام، هاو هايل. شوفوا كيف راه يخدم فيه، ومن بعد تخليه يخمر. ومن بعد يخمر 4 دقائق. ومن بعد نطيبوه. ومن بعد طيبوا، تسمع هكا كيف تفتحوا طيب مباشره؟ لا لا. نخليه يخمر ربع ساعة هكذا. هكا يخمر ربع ساعه ها. كي نفتحوه نخليه يخمر 10 دقائق. بيد ما تسخن المقله. الله يسلمك اوفر. بارطاجينا غير le live تاعنا. ام محمد مرحبا بك. حاجة قولي لي صح، حجره النص هذه دراري صغار يقدروا يعوموا فيها ولا لا؟ لا، قالوا لي شابه بصح ما يقدروش يعوموا اللي عنده دراري صغار. هيا البنات، والله العظيم غير حنمدو لكم واحد الحوايج بزاف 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 هايلين. اسماعيل قال لك يعطيك الصحه. بلاصة تهبل. ايه، قالوا لي شابه بصح اذا نقدروا يعوموا فيها دراري صغار. قالوا لي حاجة شابه شابه بصح الاولاد الصغار ما يقدروش يعوموا. اللي راحت لها تجاوبني في les commentaires. هذا ما كان، حنا مازال ما خرجناش congé، هذا وين رايحين نخرجوا ان شاء الله. بارطاجيو le live، بارطاجيو واش راهو يدير اسماعيل باش نعطيكم الخبز السوري، ودوك يبدا يطيب فيه تشوفوا كيفاه الطريقة تاعو، كيفاه يجي فارغ من داخل. هاي نوري لكم، شوفوا. الله يسلمك بشيرة حجوتي، شكرا. عادي يعوموا مع والديهم، d'accord، شكرا، يعطيكم الصحة. قولوا لنا les plages شابين اللي رحتوا لهم الايامات هذو ما ندمتوش عليهم. هكا خلينا اليوم برعاية ال vacances، برعاية التحويسة تاع هاد الايامات، وحنا رانا نعطيكم في les sandwichs، في الوصفات تاع les sandwichs تقدروا تديو معاكم لوليداتكم. ايه ما فيهاش، راهم يشكروا فيها هذه حجرة النص، قالوا لكم شابة. شابه. سقسيتها قالوا لي اذا ما تقدريش تدي الدراري صغار، ما يشتاق دراري صغار ما يقدروش يعوموا. راني نسقسي فيهم اللي راحت شنو افضل ليا مليح. وسيلة اسماعيلي راح تكون ان شاء الله في البرنامج الجديد، طاقيونا وسيلة اسماعيلي تدخل معنا في ال live ان شاء الله. ام بناتي اسماعيل وراك عبد الحق وراك واصل خاك صاي درت لقيتو دارها، قلت لك ما تحرقش les étapes. خفيفة ظريفة انا. واش درت لنا اليوم؟ عاود لي les étapes تاعها. زيت لما 250 غرام سكر، 250 غرام عصير ليمون، وملعقه صغيرة la vanille، ملعقة صغيرة la arôme تاع la vanille. هاي حفيظة، هاي حفيظة ولا غير راني مليحة الحمد لله. خبز المقال مازال ما عطيت لكمش الخبز، راني نشوف السنة في ال partage تاعكم البنات. شوفوا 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 هذيك الشربات، صندوق الله يبارك بزاف بنينه. بصح هذه ما تكفيناش عبد الحق، على حسب القارص. اي روحوا عند حفيظة نشوفوا على التتبيله اللي دارتها للدجاج. حفيظة كيف حفيظة؟ قليل شوية زيت شوية ملح. كي نقلع ياخذ الطياب. وجانا الخير. هات هات تشوف مع الشربة تحط الكسرة، كنقول لها احنا الكسرة. كي نقلع في المقله ديري له فلفل كحل، فلفل عكاي، شوية راس الحانوت وشوية كركم. وخليه يطيب، بعدا كي يطيب باش نديرو له la crème fraîche. الله يبارك. يا عبد الحق راهم يسقسيو فيك ما تعطيو الياس هذيك الطفلة اللي حاكمه البيرو. راهم يسقسيو فيك قالوا لك ميكسيتها شرباتها. بالبغا. قال لك حتى تطلع الرغوه. شوفوا شوف دات جبت لنا خالتي ربيحة كسره تهبل. روح شوفوا. هاي دوك نزيدو نخدمو اللبن. كيفاه؟ نزيدو نخدمو اللبن. على عندك الشكوى حنديروا البن. حنا ولا غير بكري شحال كبرنا غير بالكسرة واللبن، كنا صغار ما كاش اللي ما كلاهاش وما زلنا منا من داك تغيب لي في العشاء الكسرة واللبن. شربات مع الكسرة بزاف بنينه. الله يسلمك ام مراد ومنال. Partagez لنا ال live parce que signal راه داير حاله. ها هو الدجاج تاع حفيظه، عاودي لي حفيظة كيفاه درتيه. عيني. ما كانوش يسمعوا. رواحي تجي حفيظة تهضر معاكم يروح ال signal. هضري من بعيد وقت ما تقدميش ليه. هضري ترى ما تخافيش. حفيظة عاودي ولا غير signal في روحو. بنات راهو هبط لي ال live بزاف، partagez لنا يعني. الصدر تاع الدجاج تقطعوا des petits dés، تقليوه في الزيت والملح. بعد كي تقليوه باش ديروا les épices، ديروا فلفل كحل. فلفل كحل. فلفل كحل، راس الحانوت، كركم، والملح. لا طيب حمار كي ياخذ طياب باش نديروا له مغرفه موتة، ومن بعد نديروا la crème fraîche. هيا البنات partagez لنا le live هذا le maximum. والله غير signal وداير حاله ما قدرتش même pas نعطيكم les recettes. عطية شحال قالوا لك citron؟ عاود لهم عبد الحق parce que ال live يتكوبا بزاف، عييت نوصل لهم. 250 غرام قارص. مع لتر ماء. 250 غرام سكر. L'arôme تاع القارص. ملعقة صغيرة la vanille. ومن بعد ميكسيهم. حتى حتى يدير الرغوه، قال لكم ميكسيهم حتى يدير الرغوه. يا ربيعة يعطيك الصحة، الكسرة تهبل. لا تشبع. وقيلا كاش نهار ندير لكم الكسرة تاع ربيحة في الدار. oui هايلة. هيا دركا البنات نرجعوا لخبز البرجر. حفيظة روحي يعطينا خبز البرجر. هيا عادي مزية. حطلعي لنا السكر. 500 غرام فرينه. 500 غرام فرينه. 40 غرام سكر. 40 غرام لحظة. 20 غرام ملح. 20 غرام خميره. Paquet نص paquet. جماعة والله ما قدرت نعطيكم ال recette من ال signal. شاف يوسف دخل معنا في ال live. صباح الخير شاف، الله غيرك خاص فيها. اللي كيف دخل معنا كيفاه يا عبد الحق؟ Dédicace الشيف يوسف. شاف مرحبا بك. اكثراتي اليوم اروح تاكل ساندويتش. عاودي لي حفيظة وين وصلنا؟ الزيت من الاول. روحي هاي. 500 غرام فرينه. روح. 20 غرام سكر. 20 غرام ملح. 20 10 خاطر انا درت كيلو هنايا. ها بداو يدابزوا وصلنا يفرزوا رواحهم. روحي. 500 غرام فرينه. 10 و5 غرام خميره تاع الكاطو. 50 زيت و250 غرام ماء. وتعجنيها. وتعجنيها، ديريهم تعجنيها وخليها تخمر. هيا البنات partagez partagez. الله يسلمك شاف، ربي يحفظك حتى ثاني. هيا البنات partagez لنا باش ما يكوبيوليش ال signal من ال signal راه يتكوبا. راني جايتكم غير partagez لي باش نقدر نعطيكم الوصفة parce que ال live راهو. شكري لي كاين جيب لي تليفون ما بغاش يبارطاجي. وحده فيكم بنات كتب لنا وصفه البرجر ووصفه الشربات، واني جايتكم وصفه الخبز السوري ويتكوبا parce que signal راهو داير حاله ما قدرتش نعطيكم كامل الوصفات. راهم بداو l'équipe يطيبوا في الخبز، بصح لازم تبارطاجيو le maximum parce que راه ما قدرتش، انا بديت نفشل، كرهت، راهم ال signal دايرين لنا حاله، ما قدرتش نبارطاجي معكم الوصفات تاع اليوم. ما كانش. على لا قليله هذا الفرع هذيك سخنت يطلع. هيا البنات بارطاجيو لي ال live باش نقدر نعطيكم وصفات اليوم. حفيظة راهي مع خبز البرجر، اسماعيل مع الخبز السوري، les frites راهم في ال friteuse، والدجاج تاعنا راهو يطيب. وانتم ما عليكم غير تبارطاجيو le live parce que راني صح ما قدرتش نبارطاجي معكم les recettes لانه راهو يتكوبا chaque fois، هو يتكوبالي ما قدرتش صراحه، ما قدرتش. اي ناقصه النار تاعك يبدل feu. كان درتي بلاصة ال poulet لا ولا هذيك هي الكبيره. شوفي كيف راهو يطلع، شوفوا النتاي هذه بدات تطلع. لازم نعاونوه باش يطلع. كيف تعاونوه؟ الله يبارك. شكرا. طبعي هاك شغل، طبعي الهواء من الخبز الجهة اللي مانيش طالعه. d'accord. وين تكون طالعه لازم تطبعيها غير بشوي. ما شاء الله. هيا البنات والله غير اسماعيل اللي يستاهل منكم ال partage، بارطاجيو لنا باش كامل الناس تستفاد من الوصفات. قلت لكم اليوم الخبز تاع اليوم بزاف هايل، بزاف بزاف بزاف. باش ياخذ كاع la forme هي باش يروح كاع les coins. هيا البنات اليوم ديروا كامل عشاكم برعاية ايكول جوري واسماعيل وعبد الحق وحفيظه. شوفوا الله يبارك رفد راح. ما شاء الله. في الوسط هي اللي طيب. هيا البنات بارطاجيونا والله غير l'équipe تاعنا ما تستاهلش منكم غير 60 vues، قليل بزاف. اش رانا نعطيوكم اليوم؟ بارطاجيو le maximum باش كامل الناس تستفاد من وصفه الشربات تاع عبد الحق والخبز السوري تاع اسماعيل وال poulet تاع حفيظه، وحفيظه ديرنا خبز البرجر. Le maximum بارطاجيو، عيطوا لصحاباتكم لحبابكم les amis تاعكم كاع باش يستفادوا واش رانا نمدوا لهم اليوم. بزاف هايل الخبز تاع اليوم، بزاف بزاف بزاف. شوفوا شحال خفيف، ما قدرتش نرفدها سخونه. شوفوا شحال خفيف. معليش خليهم برك، هذيك الاولى ناكلها انايا. الله يبارك. يلا وسي بارطاجيونا ام يوسف، بارطاجي les lives، راهم يحقروا فينا ويقطعونا ويكوبيونا في ال live. الله يبارك ما شاء الله، والله غير هايل. شو نعطيكم وصفات اقسم بالله غير رايحين تدعيو لنا. شوفوا كيفاه تنفخ ما شاء الله. وهذا يا دوكا في الصيف يسحقوه بزاف. ايه surtout دوكا راني قلت لهم اللي حيديو ولادهم البحر. شوف شوف الله يبارك، يهبل والله غير هايل. شوفوا شحال خفيف سخونه، يهبل. هيا البنات بارطاجيونا، بارطاجيو le maximum. اسماعيل تعطينا الوصفة. دوكا. عطيها نطيب وقت تعطينا فلوس. 600 غرام فرينه. مغرف كبيرة خميره تاع الخبز. مغرف كبيرة سكر. 3 مغارف كبار زيت. ومغرف صغيرة ملح. بعد نخلطهم ونلمو بالماء، لازم تكون عجينه طرية. ما تخلطهم وتلمهم بالماء، لازم تكون عجينه طرية. بعد نخلوه يرتاح نص ساعة ولا نص ساعة. وبعد نشكلوه. شكلوه هكا بيضاوي، كيما شكل شفنا. بيضاوي. كيما شفنا. درناه 100 غرام قلت لك. ايه 100 غرام في الحبة. D'accord. Les plateaux تاعك ترشهم بالفارينه كاين هاك تفاصونيهم باش ما يلصقش. ومن بعد نفتحوه كيما كان يفتح اسماعيل في الخبز ونطيبوه. عاودها لي اسماعيل الوصفة، شي وحده فيكم تكتبها لي ونيبانغليوها. 500 غرام فرينه. مغرف كبيرة خميره تاع الخبز. مغرف كبيرة سكر. ثلاث مغارف كبار زيت. ومغرف صغيرة ملح. D'accord. بعد نليموه بالماء. ما دافي. D'accord. نعجنو شوية شوية. انا نعاودو مريومه كان يتقطع parce que ال live راهم يسينياليونا، لازم بارطاجيو نتوما مليح باش ما يقدروش يقطعوه لنا. وحده فيكم تيبانغلي لي الوصفة، راح نعاودوه للمرة الاخيرة. الوصفة 500 غرام فرينه. قولي ساعة الكمية. 600. 600. 600 غرام فرينه. الوصفة هذه شحال تخرج لك من حبه؟ راني هذه ماشي تاع البرجر، هذه هاي تاع البرجر. هي كمل تاع الخبز السوري. تاع الخبز السوري. 600 تخرج لك 10 حبات. ها 600 غرام فرينه، هذا الخبز السوري. 600 غرام فرينه، الخبز السوري، الخبز السوري 600 غرام فرينه. زيت. مغرف كبيرة خميره تاع الخبز. ملعقة كبيرة خميره الخبز. زيت. مغرف كبيرة سكر. ملعقة كبيرة سكر. زيت. 3 مغارف زيت. 3 ملاعق زيت. مغرف صغيرة ملح. ملعقة صغيرة ملح. زيت. C'est bon. نلمو بالماء ما دافي. نلمو بالماء دافئ. لازم تتعجن. عجينة لازم تتعجن ومن بعد نخليوه يريح، من بعد نخليوها تخمر نصف. البنات شوفوا على الخيرة، راني نكتب لكم ساعة ومن بعد نزيدو نشكلوها. شكلوها بالطول. فيها 100 غرام، 100 غرام حبة، ونخليوها كنشكلوها نخليوها. كتبت وراحت سينيالا وراحت الكتيبة، خسارة. يا لطيف، هذا رانا نمديو في الوصفات من عندنا من القلب. هيا البنات بارطاجيونا le live تاعنا، بارطاجيو le maximum. والله كتبت لكم كي سينيالا وراحت ال commentaire. واحدة فيكم البنات تعاود تكتب الوصفة. بارطاجيونا le live، بارطاجيوه. سلام ورحمة الله. الله يسلمك ام يوسف. كي تشوفي رانا ندير لكم في الوصفات من القلب، وشوفوا ال signal كيف راهو داير فينا. لا هذيك. يا الله يا كريم. نوزنوها 100 غرام شمس نرجس. نعم ايه bien sûr لازم نخليوه خبز البرجر، هذا خبز سوري. دوك نرجعوا لخبز البرجر. باقي ندوروها نبيعوا les sandwichs وخلاص. اذا تفاو ديروهم في ال sachet. ها علاش البحر؟ ها قالت لكم وحده انا ما حبش تنفخ لي. علاش؟ بالك الخميره، بالك. قال لك اسماعيل لا لا d'accord، تما لازم عاد تحطوا تقلبي كل دقيقة تقلبي. D'accord. سمعتي لي قالت لي انا ما يتنفخليش، او واش قال لك اسماعيل؟ يعطيك الصحة ارام، شوية هاك وتعاود تقلبوا. C'est pour ça هي ما حبش تنفخ لها. يا سيدتي اليوم برعاية École Jouri، partagez le live، ديري عشاتك وديهم البحر وروحي مع وليداتك، وانا ما نجي نكمل ال live حتى نكملهم البطاطا اللي قدامي. ديك تكسر لي صباعتي يا حفيظة. نعم قلت لهم ما نجي نكمل ال live حتى نكمل ال bol هذا تاع les frites. شوفي تبعوا معايا تبدا تتنفخ. شوف نحلوه طبعا وكان يفتح به ال live، راني حنخليه لكم مريم مع بداية ال live تشوفي اسماعيل كيفاه كان يفتح فيه. شوفوا الله يبارك كيفاه تنفخ ما شاء الله. ما شاء الله جاي يهبل. ما تخليش كامل يحمر. ما نخليش كامل يحمر كيما قالت اسماء. خفيف ما فيه والو. parce que كيفاه؟ خفيف ما فيه والو. خفيف ما فيه والو voilà. اذا حمار تيبس القشرة من بعد. لكم اذا حمار رايحة تيبس لكم القشرة ما يوليكمش الشباب. ماشي وما يكون يابس ما يجيش طري. يبرد. قال لكم كي تحطوه يبرد شوية تحطوه في ال sachet باش ما يبس لكم. باش يشوفوا راهم يشوفوا غبناتو في الطياب parce que le feu تاع la plaque صغير. لا لا تزيدوا خليه يريح شوي بعد ما نحن نفتحوه. قالوا لي خليه يريح 10 دقائق. 10 دقائق وتبداي طيبي فيه. فرونسي باغادي. تكون المقله سخونة. لازم المقله تكون سخونة مليح. شوف هيا البنات بارطاجيونا les lives هذا، بارطاجيو le maximum. غدوه واش نديروا لهم؟ Surprise على حسب ال partage، على حسب ال live، على حسب تعليقاتكم. الا شكرتونا وتهليتو فينا بارطاجيتونا le maximum le compte تاعنا راح sinon تخلص علينا بال pâté والخبز. شهيناكم في الجنة. حفيظة خبز لهم البرجر تاعك وين يطلع؟ وين كدا تشويني بك ال friteuse. دوك نرجعوا لكم الخبز البرجر مع حفيظة. اليوم ذاك خبز السوري ونرجعوا لخبز البرجر. راك تعبز مليح اسماعيل؟ لا لا غير خفيف، غير تشد برك. يقدروا يفتحوه مدور. D'accord هكا ثاني الشباب نقدروا نديروه في الصغير ميني ولا هكا ثاني حيتقطع. اي هو يتقطع، parce que يتقطع يجي des sandwichs. Voilà شهيناكم في الجنة يا جماعة. حفيظة هنايا، حفيظة وحفيظه راه مع الشلاضه والطوماطيش. بعد راح نقطعوها على اثنين. نفتح واحدة. ها راح هاي. معليش راهو يهبل والله راهو يهبل. عاودينا وصفة البرجر live. لا كان يتكوبا صح، كان يتكوبا بصح نتوما ثاني ما وقفتوش معايا كيما يقولوا، خليتونا يتحكموا فينا. ال signal داير حالة. ها. والله. هاي تقول لكم حفيظة. هاي 500 غرام فرينه. خبز خبز البرغر. البرغر. 500 غرام فرينه. Paquet la levure تاع 10 غرام. لا لا، خميرة الخبز. حفيظة باقي لا نركب لك المواضع ما كاينش تشوف. 10 غرامات خميرة الخبز. الخبز. 5 غرامات. 5 غرامات خميرة الحلوى. نص paquet صافي. 20 غرام لحظة. 20 غرام سكر. 500 غرام. 500 غرام. 50 غرام زيت. هذه زيت. زيت ماشي كتبتي سبحان الله. تاع باينة العمى يعمي كتبان. 10 غرام ملح. 600 غرام زيت. و250 غرام ماء دافي. غرام ماء دافي تلمو بالماء دافي. زيد نعاود. ما تغلطيهمش. انا حفظت الضبط. زيد بالصوت. خبز البرجر. راح هاي. 500 غرام فرينه. 10 غرام خميرة الخبز. هنايا برا خبز البرجر. 5 غرام خميرة الحلويات. 20 غرام لحظة. 20 غرام سكر. ملح. 250 غرام ماء دافئ. D'accord. واو يطلع. هاو يطلع المباشر. كلش تاعنا على المباشر. الله يبارك. الكمية اللي دارها عبد الاسماعيل تاع الخبز تاع 600 غرام. تما درت فيها الزيت. وشنو اللي فيها الزيت مريم؟ في زوج فيهم الزيت. حطي بيدون اليوم، حطي بيدون اليوم، حطي بيدون كيما قالت لك حافظه les frites ولا. ايه صح. ايه الله يسلمك. بصح ما قفتوش معانا، خليتوهم يكوبيونا. الله سيني هكذا دوك شوية ونحبسوا live. ما نقدرش نكمل معاكم خبز البرجر كيف راح نيفاصونيوه parce que صح ما قدرتش. في البرجر شحال فيه الزيت؟ قالت لك 50 غرام. 50 غرام. 50 غرام. عاودوا كتبونهم. هيا البناويت، الناس اللي دخلوا معنا اليوم كامل في ال live تاعنا ولاول مرة نقول لكم مرحبا بكم. بارطاجيونا le live تاعنا، تبعوا les promotions اللي درناهم في l'école، surtout 50 الاوائل راح يكون عندهم تخفيض تاع 20% اي دوره راح يسجلوا فيها. عدة دورات راح يكونوا خلال هذا الموسم. كاين بزاف اللي شاف راح يدخلوا جدد في مدرستنا هذا الموسم الجديد. ان شاء الله نتمنى لكم كامل. هاكي حافظه كي معاهم شوية ال live، نهبط نشوف la connexion ونجي. مرحبا بك، ربي يحفظك اختي. شو des questions؟ هاي يسلمك اختي. خبز البرغر 500 غرام 200 غرام لحظة. Oui هذه هي اختي ما دافي. اياد طلعوا لنا شوية ال live، طلعوا. سلام ام اياد. عرفتيها حفيظة؟ سبحان الله. نعاودو الخبز السوري. لا لا مازال. خبز السوري 600 غرام فرينه، مغرفه خميره تاع الخبز، مغرفه سكر، 3 مغارف زيت، مغرف صغيرة تاع الملح، ونلمو بالماء. لازم تكون عجينه طرية، ولازم العجينة تكون شوية طرية. ومن بعد نوزنو وزن الحبة 100 غرام. هذا هو خبز السوري. لا لا امي دوش من وصفات نعاودو لكم. انا حخليكم ال live قوليلهم. كتبت الوصفة طرف. طلعي فوق. قالت لها طلعي فوق. شوفي هذه سقساتك على الضغط اللي داخل. عاودينا دورة مكسرة قبل الدور. هي رانا حنعاودو كلش. صحيتي اروم اسي، merci beaucoup، ربي يحفظك حنونتي. كاينه حلويات تقليدية مع شاف لميا فليته، حلويات تقليدية مع حورية كنوش، حلويات بريستيج مع ايمن موكو، كاينه la viennoiserie مع احمد سعدون، la pâtisserie fine مع يو عبدو عبدون، la pâtisserie fine مع شاف يوسف. كاين نزيدو فكروني بيتزا مع عبد الوهاب. عدة دورات راح يكونوا خلال هذا الموسم الجديد، à partir من اليوم ان شاء الله راح نبدا نحط لكم الجديد. عاودوا نرجعوا شوية نشوفوا اسماعيل كيف راهو يتعذب مع هاد السخانه في وجوهكم. انا نطيبوا لكم. لا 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 اسماعيل راهو يشهي وراهو يهبل هذا الخبز اللي دارو اسماعيل اليوم. اذا ما عجبكمش ال live قولوا لي، بلا ما عجبكمش واقيلا نحبسوه. اذا ما عجبكمش قولوا لنا واش رانا نمدوا لكم. خرج لنا 20 خي، خرج لنا 20 حبه. كيلو 200 غرام. كيلو 200 غرام يخرج لنا 20، تسمى 600 غرام يخرج لنا 10 هكا. الله يسلمك. بارطاجيونا le live تاعنا، بارطاجيونا قولوا لنا اذا عجبكم. عجبتني اكلات صيفية بامتياز، شكرا حبيبتي بارك الله فيك. تقدروا تبارطاجيو معنا هذا ال live باش كامل الناس، surtout الناس اللي ما تقدرش دير دورات تستفاد شو رانا نمدو لهم اليوم. كما يقولوا رانا درنا لكم وصفه مجانية هكا، نتمناو لنا النجاح لينا واسماعيل وعبد الحق حفيظة وحفيظه كاع الناس اللي راهي تعاون فينا وراهي تحاول ترضيكم وتعطيكم غير الحاجة اللي حبيتوها نتوما. بارطاجيونا ال live، والله نستاهلوا معاكم حاجة خير من هكذا، لانه ال live راه يتكوبا لنا بسبب ال signal. وعليكم السلام طارق تلميذ. هذه بابا تسمح لي رحيل عم الفوقة les recettes. شوفوا جاي شهي الله يبارك. شو كدير حفيظة؟ خالد خبز سوري. كامل بما انه رانا في ال live كامل الناس اللي قرات عندنا les diplômes على ال signal، والله ماني فاهمه علاه. والله ماني فاهمه وعلاه ال signal. نذكركم برك البنات انه تسجيلات على الموسم الجديد مازال مفتوحة، تقدروا تلتحقوا بينا وديروا تسجيلاتكم قبل ما يفوت الاوان. والناس اللي حصلوا على les diplômes تاعهم نقول لكم الف مبروك. تابعي live ام رحيل، راني بديت نفشل. خلاص طفيتي على الدجاج حفيظة. هذه حبه تاليه. ان شاء الله يوصل. ايه الله يبارك تاع الطارف. وانا نقول شكون هذه مصباح راهي تشكر فيا هذه تيا. الله يسلمك، شكرا، الله يحفظك اسيا، ميرسي. ما قدرناش نزيدو نبارطاجيو معكم اكثر، signal داير حاله اسيا. بقات حبه ايه عجبتني هذه المدوره اللي درتها ثاني، جات شابه. الله يسلمك حبيبتي، شكرا. هاكي حفيظة قصري معاهم شوية، احكي لهم شوية على العراس كيفاش جوزتي ليا مثلا، كيف راكم طيبوا شي الاكلة اللي راهي تمشي هذا العام بزاف، اللي راهي دايرة حاله. ما العراس بزاف، ما على بالكش، ما كاينش محبسين كاع، فهمتي؟ لا الناس ما مشي يتزوجوا ولا ما مشي يديروا، واخيرا بالك ما مشي يديروا، خاطر ما كاينش سنة بزاف العراس. ان شاء الله ام انس، ان شاء الله نحضر في دوره مكثفة. اهلا وسهلا فيك، مرحبا بك مدام. ذكركم برك بلي انه اسماعيل وعبد الحق كانوا متربصين تاعنا، يعني اللي بالامتياز. اللي كانوا يعني الله يعينهم. شوفوا اسماعيل كيف راه يدير لكم في الخبز، كيف خبزه ناجح. tellement signal خلاص نجي نهضر جملة نسكت، عييت. ناديه خمري هذو من الناس اللي تبع فينا عبر ال live، يعني ما كانش live، ما كانش publication، ما حطيتهاش وما دخلتيش، درتي لنا commentaire، نقول لك بارك الله فيك، ربي يجازيك ان شاء الله. ورانا هنايا غير تحتاجي حاجة رانا هنايا ناديه. tellement signal اليوم ناديه ما قدرناش نبارطاجيو كامل les recettes، malgré حاولنا نعطيوهم خبز السوري، خبز البرجر، ال poulet اللي دارته حفيظة، والشربات اللي خدمها اليوم عبد الحق. يعني وصفات في القمه، وصفات صيفية بامتياز اللي تقدر كل ربة بيت تخدمها وتديها. دوك مادام رانا في موسم الاصطياف تديها للبحر مع وليداتها. بصح للاسف الشديد ما قدرتش نوصل ال message 100%. هذا من الناس الحقوده اللي تسينيالي في صفحتنا، تسينيالي في ال live تاعنا. قلت لكم معا لدعم هذه الفئات، لدعمنا حنايا باش نتغلبوا على هذه الفئات اللي راهم يديروا لنا في ال signal. والله ما قدرت نكمل معاكم، راني مانيش باغية نكوبي برك، حبيت تكملوا معنا باش تشوفوا كيفاه رانا نديروا في الوصفات. حفيظة وين وصلتي في البرجر؟ نجي خديجة راني خليت الوصفات من الفوق، تقدري تعاودي ال live. اصلا بقات زوج حبات مع اسماعيل ونكملوا خبز السوري. درنا معاكم 20 حبه، الله يبارك ما شاء الله. بارطاجيونا les lives، بارطاجيونا البنات، نتسناكم تردونا تطبيقاتكم. على بالي بلي كامل راح ينجح لكم، surtout المراة اللي قالت لك انا نديرو ما يتنفخليش، عطاك اسماعيل l'astuce. شكرا، بارك الله فيك اخي ياسر. تخلي commentaire ليك spécial. صباح حنايا نهضروا، واحد لا قالنا تحياتي، des commentaires directement ليك. الامين، ان شاء الله ربي يهديهم. بارطاجينا les lives كامل باش نقدروا نستفادوا من الوصفات اللي رانا نمدوا فيهم اليوم. واش قلت لك؟ ال congélateur هكذا تتحداو les restaurants هكا كل يوم. لا ايه حفيظة، هذه اللقطة عجبتني، عاوديها لي، عاودي باش نعت الناس اللي تتبع فينا عبر ال live، يعني باش تشوفوا يعني كيفاه راهي خفيفة والوصفه راهي بزاف هايلة. Signal، قلت لهم signal. هم الصباح راني نقول لهم بارطاجيونا باش نقدر معاكم، parce que صح راني راح نكوبي live، ما قدرت بزاف هايل بزاف. اسماعيل بارك الله فيك، يعطيك الصحة. شفتوا راكم تشوفوا في الخبز، شوف الله يبارك. بارطاجيو لهذه الوصفة، خليو كامل الامهات، خليو كامل كل ربة بيت تستفاد من الوصفات اللي راح نقدموهم، اللي رانا نعطيكم فيهم اليوم. سيده ناديه خمري يعطيك الصحة، بارك الله فيك. راكي تشوفي في الوصفات اللي مديناهم اليوم، يعني وصفه من القلب حبينا ما. شتي الله يبارك. تنحيلو لي البابا والو، ما فيه والو. هذه كامل الوصفات، يعني ديال خبز البرجر والخبز السوري الله يبارك ما شاء الله. ايه شحال تاكلي؟ هكا ما نعرف، نجرب ونقول لك شحال ناكل. بصح جاب لي ربي ناكل زوج parce que راهو خفيف. شوف عجبتني ثاني الصغيرة اللي دارها عبد الحق مدورة، يجي كيما البطبوط هكا. اسماعيل راني بديت نخبط، هاو يطلع كيما خبز البطبوط. ما شاء الله هايل. Merci beaucoup la recette، merci pour la pâte، merci. راهي كاينه وصفات ناديه رانا ما نحيناهمش، راهم من الفوق. هيا تجيو معايا، روحوا عند حفيظة اسماعيل، يعطيك الصحة بارك الله فيك. نتلاقاو في ال dressage تاع الخبز السوري تاعك، ونروحوا عند حفيظة كيف راهي دير في خبز البرجر. على ما اظن حديريه les mini burgers هكا حفيظة، حديريه صغيرون. حفيظة قد ما راكي توزني فيه؟ 30 غرام. 30 غرام، 27. اها عبد الحق روح façonner لنا الخبز باش يشوفونا عبر ال live. تسمى اليوم درنا لكم خبز البرجر، خبز السوري، الشربات، ال poulet تاع حفيظة، يعني رانا درنا لكم تاع نزهه تاع بحر. اي تاع بحر، جبنا لكم ريحه البحر. اي عبد الحق روح منا باش يقدروا يشوفوك كيف راك تفاصوني. جبنا لكم البحر، جبنا لكم الرحلات، جبنا لكم ان شاء الله ديما تكونوا ملمومين مع افراد عائلتكم. هاي هاي كيفاه؟ قلت لهم شحال غرام؟ قالت لهم حفيظة 30 غرام. شوف كما قلت لكم اسماعيل وعبد الحق متربصين تاعكم، حنا نقصر معكم اليوم شوية. اسماعيل وعبد الحق يعني مادام جاتنا الفرصة، كانوا المتربصين تاعنا الاوفياء اللي كانوا فاتوا فايت العام، وانتم عندكم عندنا في l'école فايت العام، وهما قراو عندنا شهادة الكفاءة المهنية اللي هو CAP مده عام. يعني بكل صراحة احكيوا لي، نبدا باسماعيل، كيف كانت التجربة تاعك؟ نزيد لكم الاضافة انه اسماعيل وعبد الحق يقراو في الجامعة، وعبد الحق سنة تخرج. واش درت عبد الحق؟ واش كنت صحافة سنة، تبارك الله يبارك، درت ديبلوم تاعك وفي الصحافة، وزدت ديت le CAP. ان شاء الله في سبتمبر تهز le diplôme تاعك. قول لي كيف كانت التجربة تاعك هذا العام في كلش، كيف جوزت في المدرسة؟ طبعا في المدرسة، و est-ce que القراية عطلاتك وما عطلاتكش؟ كيف كنت تقسم في وقتك، مع انه يعني الله يبارك راك من الناس اللي forts، يعني من كيف يقول؟ نقرا في الجامعة. كان عندي ماشي دائما. اعطيني التوقيت كيف كنت تقرا في الجامعة، كيف كنت تلتحق ب l'école، كنت نقرا بالحد. الحد والثلاثاء والاربعاء. تسمى 3 مرات الجامعة. انا في congé كنت نقرا غير بالحد. مع العشية كنت نقرا يعني من مرة من الفوق. الفترة المسائيه خاص. كان عندي les cours، انا ما كنتش ندخل les cours، كنت نجي لهنا. كنت تجي ودير الحاجة اللي راك اللي تحبها. وانت الوهد راك تميل بزاف la pâtisserie ولا للطبخ ولا شي حاجة اللي حسيت روحك فيها تقليدية، مع انه راك شاطر في كلش. في les salés ربي يبارك، راهو شاطر في les salés، في la pâtisserie، يعني وين تحطيه يخدم لك. بصح هو سبحان الله يميل للحلويات التقليدية والطبخ la cuisine. من les chefs اللي قريت عندهم بزاف شي الشاف اللي vraiment اثر فيك وعجبك واللي تدي من عنده بزاف. يعجبني يعني زعما في كلش. شيف كوريا. خليوه يهضر، خليوه ما تفتولوش افكاره، خليوه يهضر. اعطيني يعني الحقيقة تاع الحقيقة. كل صراحة عبد الحق. شيف كوريا كنوش. كانت تعجبك la façon تاعها كيف تخدم في الحلويات؟ يعني بإتقان. والشيف حفيظة الطبخ. عجبتك حفيظة كيف تخدم؟ صحيح ربي حفيظة، انا واحدة من الناس تعجبني حفيظة، بصح كي طيب ماشي الحاجة. استناك خليني نهضر الحقيقة ما تضربيش. الحاجة اللي نصيبها في حفيظة انه توري لي بالحاجة صح راني bien وعجبتني وبنيا ندور نلقاها كملت. والله يا خوتي من الحق عليها حفيظة. نسيتي تنمو فحله ربي يباركها. بصح كاين ناس بزاف ما تليقش بهم هاد la méthode، يقول لك تاكتيفي بزاف. ثقيلة تروحي تفطري عندها في عشاء. رانا في البليده فيفا. زيد عبد الحق، هكا الناس اللي راهم حيسجلوا لل CAP واش تنصحهم؟ واش هي النصيحة تاعك ليهم؟ سجلوا ولا ما تندموا عليها. يعني تكسبوا بزاف خبرات منها. اللي عنده هواية يعني في الطبخ ولا في الحلويات التقليدية pâtisserie. حفيظة دقيقة برك شدي عليا التليفون راني جاية. تفضل. اليك الكلمة. يعني نقول لهم ما تندموش، روحوا تقراو. وصفات ناجحة يعني 100%. 100%. يعطيك الصحة عبد الحق. dédicace ال chef كوريا وشيف حفيظة. الله يسلمك، merci تعيش. ايوا خويا اسماعيل. انا دخلت معاه، même انا نقرا في الجامعة. الجامعة الله يبارك. دخلنا، ما كان عندي وقت فراغ بزاف باش نقرا. نهار واحد انا في الجامعة TD والاخرين cours، ما كنتش نروح cours، كنت نجي هنايا نقرا. الله يبارك. ايا دخلنا pâtisserie fine، من بعد كملنا العام CAP. عجبكم الحلقة عدتو؟ يعني عجبنا. قلت لك عجبكم الحلقة عدتو؟ اي عجبنا باينة. واش زدتو درتو à part la pâtisserie fine؟ واش زدتو درتو؟ viennoiserie. CAP فيها كلش، la viennoiserie، les salés، traditionnel. زدتو يعني خبره. اي فدنا bien sûr. دوكا صافي من هنايا تقدر تحل مشروعك الخاص لو كان تحب تحل نتايا، يكتب عليك ربي. تقدر تحل ان شاء الله. ان شاء الله. بدنا الدبلوم. شكون هي الشاف اللي les chefs اللي جلست معاهم هنايا؟ شكون هي الشاف اللي كانت خدمتها متقونه وانت عجباتك؟ شيف فله شادي. طيب نوجهوا لها تحية الفلة. الله يبارك. كانت بزاف ناس ملاح، تمد les recettes من قلبها. الله يبارك. وتعاون. هي شكون ثاني؟ à part ال chef فله؟ شيف محمد. شيف محمد تجبد اللي راحوا. Même اللي راحوا تقدر تجبدهم normal. هذا مكان شيف فلة، شيف تورية. تورية نوجهوا تحية. Les gâteaux traditionnels تاعها بزاف ملاح. Même هي ناس ملاح. حبس دقيقة. لا جوز. وبلا ما ننساو الشيف حفيظة الطبخ التقليدي. الله يسلمك. شيف ما شاء الله. يسلمك. اللي عندها كاش عرس ولا مرحبا بها. مرحبا بكم. قلت لهم شحال فيها من ال grammage الحبة؟ هذه 30 غرام normalement. 30 غرام في الحبة. من بعد دوري لما تشوفي. من بعد تحكموا الحبة، مش تبان يدي. شوية. تحكموا الحبة ودخلوها هكذا. شغل منا، من بعد تحكموها هكذا. تلموها العجينة شوف. هاي والله. من بعد تدوروها هكذا فصونيها في يدكم. ولا في الاخر انا ما تساعدنيش في الطابع، انا ندير بيدي. oui. انا يدي كبيرة. alors من بعد كديروها في الاخر راك مش تبان، ديروها في الماء. لازم الماء. ما ولا بيض. blanc d'œuf. من بعد كديروها في الجلجلان. طلعوها غير شوية هكا باليد. باش تنفخ هذه. باش تبقى هكا. هذا ما كان. بدخل تخمر. انا باش هكا. Les commentaires. شنو يقولوا؟ رميسة سلام سلام. خاص فيها الثوم. دوكا نشوفوا وصفة المايونيز مع الشيف حفيظة. واش كديري حفيظة؟ واش درتي لك يا حفيظة؟ شوية شوفوا الله يبارك. وصفة الشربة، وصفة الدجاج، وصفة الخبز السوري، وصفة البرجر، زيت مايونيز، هادو كاع 69 vues والله غير قليلة. لازم بحرين هادو. يعني تاع واش الوصفة اروم اف سي؟ طلعونا شوية ال live، طلعونا مايونيز. دارت 3 حبات بيض، كاس زيت، سنيناتو، مغرفة كبيرة خل والملح. شوفوا جات ما شاء الله. الله يبارك. نوري لكم دوكا la pâte كيفاش façonn يناها. مازال ما كملت اسماعيل. هذا هو السر تاع يعني تاع تخلط الهضرة. ال signal راهو قاتلنا، ماشي غير داير رايك فينا. راهي تقطع هذه. لا لا، قلت لكم نكملوا شوف كيفاش وصفة البرجر راهي الفوق مدام. عاودها لها، عاودها لها. دارت 500 غرام فرينة، 10 غرام خميرة الخبز، 5 غرام خميرة الحلوى، 20 غرام لحظة، 20 غرام سكر، 50 غرام زيت، 10 غرام ملح، و250 ماء دافي لموا بيها. عندهم الطريقة كيفاش. لا لا.